السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مدرب الحرفي محمود العرادة. اليوم بنتكلم عن موضوع تبديل قلب أو قفل الباب. يعني أنت ما تحتاج الأيدي عاملة أنك تعتمد عليها، أو أيدي عاملة مغيمة تعتمد عليها عشان تدق عليها يجيك يسوي لك شغل. الموضوع جدا بسيط، بس اللهم تحتاج ذر نفيس، هذا اللي تحتاجه. طالعوا معاي موضوع التركيب والفك والتركيب كامل. عندي أنا الحين مركب على الباب هذا قفل قديم وضايع مفتاحه، فبفكه وبركب هالقفل هذا الإيزو الجديد. تابعوا معاي وركزوا معاي. أول شيء إذا بنبدل القلب هذا شو نبطل؟ نبطل أول شيء البرغي اللي بالنص، هذا البرغي اللي بالنص. يعني عندك برغي اللي تحت اللي هو التثبيت، واللي فوق التثبيت. بهالطريقة هذه تبطل ويانا البرغي اللي بالنص. هذا البرغي اللي يمسك القلب هذا. الحين شو تسوي؟ بيدك تدز القفل وتطلع القفل من الجهة الثانية. هذا القفل القديم الخربان، شايفين؟ نقطه. الحين بنركب الجديد. هذا الجديد فتحنا درباسة ودائما اخذ شيء اصلي. اعطوني شنو وياه؟ المفتاح والقلب والبرغي. اول اجراء نسوي نركب القلب. من يركب وياك تاخذ البرغي وتركبه بالقاعدة وتحاول تصيد فتحة القلب اللي يركب عليها صامولة البرغي هذه. سكرنا القفل، خلصنا. الحين نطلع المفتاح ونشيك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام، موضوع جدا بسيط. وكذي اخواني خلصنا مرحلة تبديل القفل بالكامل. موضوع جدا بسيط، واي شخص كان يقدر يبدل القفل خلال دقيقة او دقيقتين. انت خلصت كل شيء بهذا النفيس هذا، ولا محتاج تدق على فلان ولا محتاج تدق على علان. يعطيكم العافية على المتابعة والمشاهدة الكاملة حق هالمقطع هذا. اتمنى استفدتوا، ولاي استفسارات احنا حاضرين. تقدرون تتواصلون معي بالسناب شات، تقدرون تتواصلون معي باليوتيوب، تقدرون تتواصلون معي بالانستغرام. تحت الفيديو بالوصف تلقون حساباتي كلها. شرفونا وضيفونا. ونهاية الفيديو فيها كابتشر او الباركود مال سناب. كابتشر وحياك عندي بالسناب. تابع اشياء اليومية لايف قبل اليوتيوب. السلام عليكم.